اشمعنى المكان ده يا علي؟ حفاظا على السريه يا اخي فتحي، وامان ليا وليك. تحت امرك. احنا طالبين منك خدمه يا اخي فتحي. انا مديولك بجميل ولازم اردهولك. بارك الله فيك. هي برضو لعبه انتخابات ونريد المساعده. اي انتخابات؟ اهو انتم كده يا بتوع السلطه، ما تاخدوش بالكم الا من الانتخابات الدسمه وبس. احنا مش طماعين، احنا عايزين النقابات بس. لينا مرشحين عايزين الدعم والمسانده القويه في نقابه المحامين والمهندسين والاطباء. طول بالك شويه يا علي، طول بالك. انت قلت ايه؟ انت سمعتني كويس يا فتحي. انت بتطلب المستحيل يا علي. لازم تعرف دلوقتي انا ايه وانت ايه. انتوا جماعه مش عارفه تبقى حزب، واحنا حزب مش عارف يبقى جماعه، والاتنين ضد بعض. انا وانت خصمين في قضيه واحده، لكننا في النهايه اصدقاء. مش على حساب القضيه. كن عاقلا يا اخي، القضايا لا تخص المحامين ولا حتى القضاة، انما تخص اصحابها، ونحن اصحاب مهنه واحده. دي مش اي قضيه يا علي، ده قضيه بلد. انا بعتبرها قضيه نزاع على ملكيه. اعتبرها زي ما تعتبرها، ويكون في علمك الخدمه بتاعتك انا رديتها لك اكتر من مره. ازاي يا فتحي؟ اوعى تفتكر انك انت بعيد عن عيون مباحث امن الدوله، انت مرصود. وعلاقتك ايه بامن الدوله؟ انا في وزاره سياديه وشغلتي سياسه. سمعتك انك محامي متدين، او المعروف عنك انك انت محامي متدين. لازم تعرف انك انت في امان بسببي، وانت في نعيم بسببي. ثم دعني اوضح لك شيء. وجودك مرتبط بوجود رشد الخيال. فماذا ستفعل يا صديقي عندما يرحل؟ من المؤكد انك سترحل معه، وانت تعلم ان من يخرج لا يعود. اذا ان تكون معنا افضل من ان تكون علينا، واسلم لك. ده تهديد؟ لا تخطئ في ظنك، لكني اقصد اننا سنكسب القضيه في النهايه. عشم ابليس في الجنه.